اليوم c'est le départ، راني رايحة لداري، راني نخمل في حوايجي واش نلبس واش ما نلبسش، مازال حال، يعني راني نوجد بعقلي. دوك نروح نلبس نوجد قهوة ولا ice coffee، ما بايش نشرب، دوك نشوف. و voilà، شوفوا راني مع فاليستي، ادواتي partout معايا. ما بنتش البارح حقا parce que كنت مريضه، شغل كرشي كانت مدراره، l'estomac، ما فهمتش واش صرالي، donc كنت بزاف فشلانه، ما قدرتش نجي ندير لكم les stories. تما ديت repos البارح وراني وليت اليوم. Finalement راح ندير اخر ice coffee هنايا في دارنا. وشوفوا la dernière fois ماما كي كانت تشوفني ندير بالقرع ال ice coffee et tout، عندها ما ضحكت عليا، قالت لي واش بيك؟ شرات لي هدايا تاع القهوه، d'ailleurs كنت صورت لكم به ice coffee خطره. صوروا يا وجهي، راني استعملته بزاف هاد الايامات وحنديه معايا. شرات لي هذا الصغير تاع القهوة وهذا تاع الحليب. هذا قلت لها خليه هنا، ما عندي ما ندير به، تاني باش ديروا la mousse تاع الحليب. قلت لها نسحق غير تاع القهوه، الحليب ما نحبش نديرو vraiment la mousse، و plus نحب القهوة اللي تجي فيها la mousse. Donc راح نديرو اخر ice coffee كيف كيف. دوكا راح نديرو chicorée، ما جبتش مغرفه، نديرو 2 cuillères تاع chicorée. خلاص راني تحلبت، دوكا تولوا تشوفوني بهادي، c'est fini القرعه، ما كاينش القرعة والله غير هايله. ندير لكم la mousse، ندير زوج هنايا، ماشي vraiment معمرين. السكر ندير زوج، نزيدو شوية ماء ونخلطو كلش. وشوفوا واش لقيت، عبالكم هدايا الكاس كان عندي وقت ملي كنت نقرا في ال lycée ولا ما شفيتش، rose encore. خليت ثاني des pailles لي كيما شريتهم هادوك، قلت هاد الكاس نخليه هنا مع les pailles ونشربوا ال ice coffee تاعنا اليوم في هاد الكاس. مكتوب love is in the air، normalement love is in the air. شوفوا لي شحال الشباب، جاي فيه الخطا et tout. انا الماء ما نديروش سخون، نديرو directement من مسعيده. نزيد شوية هكا. هذا ثاني بزاف هاي اللي يدير très très bien la mousse. شوفوا شحال طلعت. نحب انا القهوة اكثر من الحليب. Les glaçons شوفوا قعدوا حبيبات تاع la fin. ماما قاعدة غير تقول لي زيدي اليوم، زيدي اليوم، قلت لها لا لا خلاص لازم نروح. Même خاوتي ما خلاونيش، قالوا لي معليش روحي انتي وخلينا ليت، on s'en fout de toi. Imaginez، تبراو مني انا، خلاص ما وليتش نعني لهم حتى حاجه، ولاو غير فرحانين بوليدي. هذا c'est normal، يعني نكملهم كاع les glaçons، ما نخليلهمش، parce que خويا تاني ما راح يدير كملهم، ينوض ما يلقى والو، هو تاني تمالف يكملهم كاع وما يخممش فيا. سميتهم حليبه باش نطلعو اكثر. سمحوا لي، ice coffee ب la paille تاع زجاج goût وحدو، parce que ماما كانت قبل ما نشري هادو مدت لي واحد la paille تاع بلاستيك، ما جانيش كاع ملين. شوفوا راني خممت فيهم وعمرت لهم الماء، كي نوضو يلقاو les glaçons مش كيما هما، يفرغوها ويخلوها تحلواوش. Mais bon، جبت الكرسي باش نقعد، لقيت بيرلا. يا ماما يا بنتي تكون توحش بيرلا. قولوا لي شحال عندكم ما شفتوهاش. واللي قالوا لي، parce que dernière fois كي سمعتو كانت تعيط، قالوا لي ما تخفتيش على وليدك، non ما تدنالوش كامل، عباك شغل هي تخاف منه، تشوفو غير من بعيد هكا تقعد غير تعز تشوفيه، تقول واش هذا الكائن، jamais شافت bébé ولا. اليوم واش درت لكم les stories، عييت على المربي بالمونتاج واش درت et tout، donc لازم لي تحفيز. شوفوا كان ما تحفزونيش c'est fini هادو ماني routine. Donc ماذا بيا تحفزوني، والله غير les messages ديالكم يطلعوا لي ال moral، هكا نولي نتموتيفا à chaque fois ندير لكم، وهكا تشوفوني نتحمس pour les recettes، ال ménage، العفايس. نتوما عبالي تحبوا نتوما هاد العفايس، donc راني ندير. ايا قلت ب le nouveau pétrin اللي جبتو، قلت والله غير اليوم ندير بيتزا، parce que كنت ما طيبتش الفطور، كنا درنا les pâtes، والعشاء قلت ندير بيتزا، ما طيبتش طبعا، ما قدرتش، ما كانيش الوقت. Donc درت هنايا بيتزا، راح نديرو في هاد le pétrin تاع انزو. حكمت كاس حليب، هاد la vidéo، plutôt la recette جبتها من تيك توك. حكمت كاس حليب درتو في ال micro-ondes، دفيتو شويه، حكمت مغرفه كبيرة تاع خميره ومغرفه كبيرة تاع سكر، حطيتهم داخل le pétrin. وهذا ال pétrin عبالكم يرفد 6 litres je crois، عندهم في ال noir وعندهم في l'argenté. انا كومونديتو في ال noir باش يجيني assorti مع la machine à café تاعي تاع Enzo Toujours، باش يجو assortis هكا فوق ال potager. Donc هنايا خليتهم يدورو، درت les étapes كامل واش قالت هي. وعبالكم شحال il est puissant، pratique. وشفتوا فيه deux têtes، هذه تاع العجينه وعنده الاخر اللي تحبوا تطلعوا البيض ولا كاين des recettes يسحقوا هذاك ال fouet. هنايا درت فنجان صغير تاع الزيت، en même temps راهي تدور وفيه plusieurs vitesses، من 1 حتى ل 6 ولا 8 je crois. نتوما تقعدوا تطلعوا بشويه بشويه. زدت هنايا الملح. La pâte جات عبالكم هكا on dirait slime، شفتوها كشحال طريه، تكون هكا كيفاش يقولوا éponge، vraiment جات بزاف هايله la pâte. Donc هنايا خليتهم، كل مره راني نزيد عفسه راهي تدور en même temps. En attendant نخلي لكم le lien هنايا وين تقدروا تكومونديو هاد le pétrin. L'ancien prix دوك نحطو لكم شحال كان وشحال ولا. هاد la promo تقعد 24 heures برك. نخلي لكم le lien وين تقدروا تكومونديو. قلت لكم كاين en deux couleurs، vraiment pratique، تحقوه la cuisine، كوزينه شتا يحبوا شغل كي يجي شتا نحبوا نطيبوا les recettes، les gâteaux، vraiment لازم كل وحده يكون عندها pétrin في الدار. هنا راني نزيد في الفرينه petit à petit هكا باش تبدا تنطم بالعقل بالعقل حتى تحصلوا على une pâte homogène، تحسوها بلي هكا نطمت bien. ومن بعد هنايا تزيدوا زوج مغارف زيت باش تجي تاني طريه وما تجيش يابسه. هنا زدت خليتها تدور تاني شويه. كي خلاص شفت c'est bon، la pâte حكمت روحها وتحصلت la texture اللي كيما وريتها في la vidéo، حبست le pétrin، خليتها تماك تريح parce que لازم تخلوها تريح. Entre-temps حبيت نبريباري معكم la sauce. ما درتش sauce rouge، درت une sauce blanche، pardon، اللي اسمها الفريدو، هكا قاعد في la vidéo اسمها sauce Alfredo. تقدروا ديروها في les pizzas ولا في les pâtes ديالكم. تحكموا زبده تحطوها تذوب مع une cuillère تاع فرينه، وكيما شفتوا كنت فرغت في الكاس نص كاس حليب مع نص كاس تاع la crème fraîche. Donc ديروا نص نص، انا الكاس بزاف كبير ما حبيتش نعمرو كامل، donc نصو درت نص حليب ونص crème fraîche. هنا راني لازم تقعدوا تحركوا تحركوا bien la farine مع الزبده باش تتلم هكا. En même temps تخلوها شويه حتى طيب بالفرينه، تشموا ريحه الفرينه عرفوا باللي طابت. هنايا نزيدو le lait مع la crème fraîche en deux fois، voilà. ديروا la première fois نص، تحركوا تحركوا bien حتى تولي lisse، ومن بعد تزيدوا la deuxième partie اللي قعدت في الكاس. تزيدوا تقعدوا غير تخلطوا تخلطوا باش يتنحاو لكم كامل هذوك les grumeaux. هنايا درت 3 portions، 3 fromages. هي دارت fromage râpé، انا ما كانش عندي بزاف على بها خليته باش غير نديروه فوق البيتزا، donc درت fromage portion. هنا درت noix de muscade، ديروا تحبوا ديروا، تحبوا ما ديروهاش، اذا عندكم ديروا. انا درت كانت عندي شويه فلفل كحل، شويه ملح، وتزيدوا توم en poudre، تحبوا توم en poudre ولا توم فريشكو. Donc انا درت توم en poudre، خلطتها تاني très très bien شويه فوق النار، le temps دابلي شويه le fromage. ومن بعد ما حبيتش نخليها بزاف بزاف فوق النار، حسيتها حتبدا تتعجن لي، donc حبستها. Entre-temps تاني تبرد لي شويه la sauce، رحت نحيت البيتزا. هنا زدت شويه عجنتها بيدي هكا باش نشوف la texture ديالها كيفاش جات et tout، vraiment جات بزاف هايله. هنايا كيما في ال début كنت وجدت déjà في ال plateau ال papier cuisson، فرشتو، درت له الزيت هكا بشيتيت له. وهنايا حليت كامل la pâte ودرت les bordures هكا شويه خشن. Bon، درت شويه quantité كبيره، normalement هاد la pâte نقسمها en deux، mais راح تجيني بيتزا américaine تجي بزاف خشينه، mais bon normal، المهم البنه. هنايا راح حطيت la sauce فوق البيتزا. واش ديروا les ingrédients فوق البيتزا؟ كل وحده واش تحب دير. انا de préférence la sauce blanche نحب تكون 3 fromages، donc هنايا درت fromage chef هذاك، درتو هكا قسمتو des morceaux، زدت لها كامونبير. وهنايا زدت باش ما تجيش هكا fade بيضه بيض في بيض، درت لها هكا شويه زيتون خضر باش تمد شويه les couleurs. البيتزا جات بزاف شابه، راني نستنى برك يطيب يا درا البنه. هنايا كنت كملت، حطيتها في ال four باش طيب. كي تطيب شويه نزيد ندير لها fromage râpé من الفوق ونعاود نخرجها. دوكا كملت تعشينا، غسلت الماعن، مازالني مبلاصيه les AirPods. كنت انا كي نغسل الماعن ولا نبلاصيهم باش نشوف les stories ولا نسمع غنا ولا نشوف les TikTok en même temps نغسل ولا كاش live شغل يونسني. دوكا جيت باش نغسل وجهي. Ça fait un bon moment انا نستعمل، plutôt نسيي فيه، استعملته grave عجبني، c'est pour ça دوك جيت حنبريزونتيه لكم. La marque ديالو اللي اسمها Celinex by Sweden، c'est une marque suédoise اللي مخدوم à base d'eau thermale. Les produits ديالهم كامل مخدومين à base d'eau thermale. C'est très rare وين نشوفوا une marque ولا un gel nettoyant مخدوم ب l'eau thermale. على بالكم شحال مليح la peau. D'ailleurs عندهم même l'eau thermale اللي راح يدير حاله تانيت à petit prix، parce que على بالنا يا ربي عندنا في الجزائر deux trois marques تاع l'étranger اللي راهم d'ailleurs قليل بزاف ماناش نلقاوهم. Donc هما عندهم هدايا pour les peaux sensibles، comme انا عندي une peau sensible خيرتو هدايا le bleu. Donc voilà كيفاش جاي. دوكا راح نغسل به وجهي، نشمخ شويه برك. وجهي و نرغون هاكم. ما فيه ni parabène, ni silicone, ni parfum, ni les huiles. Vraiment ما فيهش كامل les produits اللي يضروا la peau ديالنا. La base تاع les produits تاعهم بزاف مليح la peau تاعنا، وراح يديروا لنا حتى réaction. وانا ça fait un bon moment نغسل فيه، نسيي فيه، قلت حتى يدا يعجبني باش نهضر لكم عليه. Vraiment خرج على la peau ديالي. عندهم normalement بزاف، كل واحد تشري على ال type de peau ديالها. انا نغسل pour peau sensible، donc نحك هكا bien ومن بعد نغسل وجهي. دوكا نشفو بال papier. اللي عندهم la peau vraiment très sensible، شغل ما لقاتش un gel nettoyant اللي يخرج عليها دائما، شغل ينوض لها الحب ولا تكون allergique، شغل تصرا لها réaction، هذا راهو ليك، parce que على بالي واش راني نهضر. مخدوم à base d'eau thermale، vraiment des ingrédients ملاح la peau، راح يزيدوا يسقموها لك، ما راحش يزيدوا يرجعوها لك plus sensible. Donc دوك نخليكم فوتو عليه. Il est excellent. هذايا normalement راهو disponible partout في les cosmétiques. راح يدير حاله parce que les produits ديالهم كامل à base de plantes، à base de trucs naturels اللي ما راحش يضرونا la peau ديالنا. شوفوا la peau تاعي كيفاش راهي glowy. شوفوا gel nettoyant برك، vraiment بزاف بزاف هايل.